طالبة الطلاق للمرة التالتة، لكن المرة دي عايزة تنفصل بهدوء. بتقول إنه معطل حياتها العملية وموقف كل شغلها، وإنها مش عايزة مشاكل أكتر من اللي حصل. واضح كده إن سيناريو طلاق حسام حبيب وشيرين هيرجع من تاني، لكن المرة دي بطريقة جديدة. تعالوا نقول لكم إيه الحكاية. انتشرت أخبار في الساعات اللي فاتت بتقول إن شيرين عبد الوهاب هتنفصل عن حسام حبيب خلال أيام، وده بسبب اختلاف الآراء ما بينهم، وإن الحب دخل في الحياة العملية بعد ما مشى كل مديرين أعمالها علشان يمسك هو حفلاتها. وبسبب الغيرة الزايدة عليها قرر إنه يلغي ويأجل وكمان يخلف اتفاقاته في أكتر من حفلة، ومش بيخليها تروح غير المناسبات الرسمية المهمة. وده اللي عمل بينها وبينه خلافات كتير. ورغم إنه حالتها النفسية في الفترة دي صعبة جدا وبتعاني من اكتئاب، لكنها على عكس المرات اللي فاتت متماسكة قوي. وكمان موضوع الانفصال عايزاه يتم بهدوء شديد ومن غير أي مشاكل، رغم محاولة أطراف كتير للصلح، لكن كل ده بهدوء ومن غير شوشرة أو ترندات. طب وليه رغم إن الأخبار ليه مؤكدة شيرين بقت ترند؟ الجمهور ربط أكتر من حدث مع بعض الفترة اللي فاتت، بداية من استقالة مدير أعمالها الجديد اللي عينته وهي في لبنان، وصولا لأخبار محاولة انتحارها باستخدام حبوب الاكتئاب. وغير كده كمان إنه في ناس بتقول إن حسام سفرها مخصوص يعيشوا في لبنان علشان تبقى بعيد عن عيون الناس ويقدر يتحكم فيها براحته. ده كمان غير البوستات اللي كانت منتشرة مع والده بسبب الخلافات اللي ما بينهم، واللي كانت كلها بتحمل نفس المعنى، وبتقول إن العلاقة بين حسام وشيرين مش أحسن حاجة، وإنه هيجيب أجلها ويخلص على مستقبلها الفني. لكن كلها كانت بوستات مبهمة، بس الجمهور كان فاهمها لأنه متابع الأزمة من البداية، على عكس كل المرات اللي شيرين كانت بتظهر وتحاول تطمن الجمهور على نفسها. المرة دي اختارت إنها تلتزم الصمت، وقررت إنها تبعد حياتها الشخصية عن الحياة الفنية، وأي قرار هي هتاخده هتعلنه على طول علشان تفضل محافظة على مكانتها وسط الجمهور. دلوقتي بقى جدوركم تشاركونا الرأي، تفتكروا شيرين فعلا هتطلق من حسام حبيب؟ وليه حسام بيلغي كل تعاقداتها وبيرفض أعمال كتير ليها؟ شاركونا رأيكم في الكومنتات.